اهلا الاخوان، تبارك الله عليكم. اليوم غادي نتكلموا في القضيه ديال سميره مربوحه، وغادي نتكلموا في القضيه ديال المخسور والتهرب ديالو من النفقه. ولكن قبل ما ندخلوا لهذا الموضوع اخوتي الاعزاز، غادي نقول لكم الخدمه والتغياز ديال الاستاذه الكبيره خديجه الروقاني. كلكم كبروا لي بهذه الاستاذه هذه وحيوها من هذا المنبر هذا بالتعاليق ديالكم، وتضوبوا التعاليق على الخدمه المغيزه، الخدمه المتقونه. قال لك رحم الله من عمل عملا واتقنه. ولهذا كنشوفوا الاستاذه خدامه في هذا الملف هذا صراحه، يعني عطات فيه الكثير في هذا الملف هذا، وبالاخص القضيه اللي كتكون كتعلق بالاطفال. الخوت الاعزاز، اليوم راه كانت الجلسه ديال المخسور، والجلسه ديال المخسور اللي كانت اليوم اخوتي الاعزاز فيها فاش تجبد ليهم في الارض وهزوكم السبيطار. تبارك الله عليكم خوتي الاعزاز. بقاو معايا في الاول حتى الاخير في هذا الفيديو هذا، لان غادي نطرقوا على شي نقاط مهمه جدا. كيف ما كتعرفوا الاستئناف حكمت على المخسور بالنفقه ديالو، ولكن التهرب ديالو من الاستدعاء بحكم انه كتكون عنده واحد الحجه بلي انا غايب وما توصل حتى شي حاجه. خوتي الاعزاز، كان كيمشي عند المفوض قضائي حتى للدار، كيبغي يقدم لهم الاستدعاء كيقولوا ما كاينش هنا وما بقاش كيسكن. كيمشيو عنده لجهه اخرى كيبغيو يقدموا له واحد سكنه اخرى، كيبغيو يقدموا له حقا ما كاينش هنا وما بقاش كيسكن. اذا كيفاش غادي نديروا باش هاد السيد غادي نوصلوا له واحد الاستدعاء باش تحسب ليه واحد المده اذا ما جاش وخلص وحط الفلوس في الصندوق حبيبيس ينادي. هذا علاش اليوم السيد ما قداتو ارض، السيد ما قداش هزو الارض. كون كان جبر ارض تشا كون دخل فيها. دخل عليكم بالله اخوتي الاعزاز، افضل حياه عند الانسان هو ان ما كيكون كيدوز واحد الفتره ديال طفوله الابناء ديالو ويدرعهم ويعطيهم الحنان. تفهمنا؟ هاد السيد هذا المخسور هذا خصكم تعرفوا انه طلق الابناء ديالو، ماشي طلق سميره، طلق الابناء، طلق الكبده ديالو. والخوت الاعزاز، الكبده ديالو اللي كيتهرب انه باش يخلص النفقه. دخلنا عليك بالله، واش هذه رجله ولا شنو؟ واش الانسان اللي يتهرب على ولادو مفوض القضائي كيجيب لك الاستدعاء وانت لا تهرب؟ كتفر منين كتهرب؟ كتهرب من رزق وليداتك، كتهرب انك باش تنفق على وليداتك. راه لو كانت عندك مشكل مع سميره كتبقى ابار، ولكن هذوك راه الكبده ديالك، ومن المفروض عليك تصرف عليهم سواء معك في الدار او مع الام ديالهم. الخوت الاعزاز، اليوم كانت عنده الجلسه، عطاوه الاستدعاء. هذاك الاستدعاء اللي كان كيهرب، كان كيطوطح وانا ماشي هنا وانا ماشي هنا. لا السي محمد، اليوم الاستدعاء توصل بها في المحكمه، لان اليوم كانت عنده الجلسه ومشى المحكمه. حتما المفوض القضائي دار له نوض جمعوا بالنص، قال له خويا شبر، ها السيد عليك كان قلب عليك ما جبرتكش، جابك الله جابوك رجليك، شبر الاستدعاء. هو نوض تشلل. دابا عندك الفتره الزمنيه ديال 2 الاسابيع، خلص اولا الحبيبيس ينادي. السيد ولا كيطلب ويرغب كيهضر مع المفوض، واش بامكانك انك تقسم ليا هادشي في النص؟ ولا كيدير الطريطات. وليتي مع من كدير الطريطات؟ كدير الطريطات مع الابناء ديالك، وليتي كتهرب من النفقه على الابناء ديالك. خصكم تعرفوا واحد القضيه ربما كنتم عارفينها، انه كاع الاملاك الاملاك ديالو ولا الاراضي ديالو كلهم دارهم بعشره الاب ديالهم، كله رجعهم للاب ديالو. بغا يدير ديك القضيه ديال الاشراف عاقيمي بقى المعلم. خصني نقول واحد القضيه، النفقه كنهضر على النفقه، سطر لي عليها مزيان، ديرها ما بين قوسين، راه ولا تدخل الحبس. انت كتقول انهم ما عندها ما تصور مورايا، ياك ما عندها ما تصور مورايا. شي لو كنتي راجل ما تقولش هاد الكلمه هادي. عرفتي علاش؟ لانك كتحارب مع ولادك. تقدر تقول لا هي ما تصور مورايا والو، ولكن بنياتك شمن ذنب عندهم؟ شنو الذنب اللي ارتكبوا في الحياه ديالهم انهم باش يعيشوا بعاد على الاب ديالهم ويعيشوا فقدا، يعني فقدا اهم حقوق ديالهم تجاه الاب ديالهم ما وصلوهاش. النفقه ديالهم تجاه الاب ديالهم سرقها لهم. راه ما بقاتش في ديك العيد،
انا جيت نعايد ولادي والعيد الكبير والزغيرات وكذا. لا لا، الهضره هذيك مرفوضه عليك. حنا بغينا المصاريف اليوميه للابناء ديالك. اما جيت العيد الكبير وتبين لهم حكا رانا جايب لهم الحولي، هذاك السر علقوا في داركم، هذاك السر عطيه لوالديك، هذاك راه زايد فيك لانك انت شحيح وجوع. انا كنقول لك من هذا المنبر راه زايد فيك، تفهمنا. اما سميره ما محتاجالكش وما محتاجاش الحولي ديالك. شي الفرق كيفاش كانوا عايشين معاك الابناء ديالك مع الفرق كي دابا حاليا دابا كيفاش عايشين، فرق كبير بزاف. تخلقوا وتأدبوا ولاو كيعرفوا حتى يتكلموا على داك الشيء اللي كانوا عايشين معاك فيه. الملابس ديالهم، الحياه ديالهم، الدراسه ديالهم، القرايه ديالهم تطورت كثار من ديك الحياه اللي كانوا عايشينها معاك. انت كنتي كتشوف غير راسك، كنتي كتقول نفسيه نفسي. سبحان الله العظيم، كنتي عايش القيامه عايشها في الدنيا. نفسيه نفسي ومن بعد الطوفان. دابا مع من كتحارب؟ كتحارب مع الابناء ديالك. منعهم حتى من الحقوق ديال السفر ديالهم، وجالس كتخرج في عينك وكتخرج وانا ما تصور مورايا والو. والله لا صورت مورايا شي حاجه جري طوالها، جري كذا، جري. شوف خلينا من الطلاق، خلينا من الطلاق والحقوق ديال سمير عليك. لا، خصنا نتكلموا على الحقوق ديال الاطفال. الا غادي تخرج تتكلم، هضر على الابناء ديالك، هضر على الاطفال ديالك، تفهمنا. ولكن مع من غادي نتكلموا مع المشموت، نتكلموا مع اللي سارق رزق ولادو، غادي نتكلموا مع اللي كيحاول انه يهضم حقوق ولادو. والخوت العزاز، تخيلوا معايا على ان الابناء ديالو داير عليهم 4 المحاميين. كان عنده 3 وزاد الرابع، داير عليهم 4 المحاميين. لاول مره كنشوف انا اب كيتحارب مع الابناء ديالو وداير عليهم 4 المحاميين باش انه يحاولوا يخفضوا له او يحاولوا كيفاش يطيحوا ليه من القيمه ديال النفقه للابناء ديالو، تفهمنا. شوف كيفاش تحكمت ليه مؤخرا، كانت تحكمت ليه واقيلا بشي 35 مليون. لان انت شي واحد انسان ما عندكش، وكان شي واحد ما عندوش، تقدر حتى الزوجه ديالك تراعي لك، ورغم انك عندك معاه مشكل تقدر تراعي لك، يقدروا الناس يراعيو لك على بحكم ان ما عندكش، يتعاونوا معاك، تفهمنا. ولكن انت لا، تلقى 1.5 مليون ابوني، ملايين كتدخل، وحقوق ابنائك بالنسبه ليك انت انا كيبانوا لي غير 2 دراهم. شي لو كنت انا بحالك بالنسبه لحقوق الابناء راه كيعتبروا لك انت كان 2 دراهم، بحال حيدتي شي 2 دراهم من جيبك وعطيتيهم للابناء ديالك. لا شيء اخوتي العزاز، لا شيء. ولكن كل واحد الله كيخلصوا على قد النيه ديالو. شي انت بغيتي تخول الاخت سميره من ساحه اليوتيوب حتى وليتي انت كتقلب غير على 100 كا وما بقيتش تقدر تجبرها، وليتي كتوصل ل 100 كا ب 66 كشيفه. رجع للور وتفكر ايام سميره ملي كانت عايشه معاك. نذكرك ولا نسيتي؟ 300 كا، 400 كا، 500 كا، 600 كا، بابا فين مشى؟ لان الله خلصك على قد النيه ديالك، لان نيتك خبيثه، نيتك خبيثه. الخوت العزاز، نرجعوا للنقطه الاساسيه ونرجعوا للموضوع ديال الاستدعاء اللي توصل بها، ولات كتحسب ليه ايام معدوده في النفقه الابناء ديالو. لان هذا السيد هذا ايام ما يتهرب بحكم ان يعني كان عنده واحد مبرر بان ما توصلتش بالاستدعاء. ما بقيتش ساكن هنا، ولكن ملي جبتها لك حتى المحكمه وجاب لك مفوض قضائي حتى المحكمه، بقى عندك فين تهرب يا معلم. هنا فاش كنقول لكم انا تحيه والتقدير لخديجه الروقاني والملي شدته بجداره واستحقاق وبينت عليه على النزاهه ديالها والخدمه ديالها. انا كنوجه واحد الرساله لاي يعني شنقول لكم هيئه المحامين الصيفاني هامه ومع احتراماتي لكم على الخدمه الشريفه ديالكم. ولكن ملي كندخلوا وكنجبروا واحد مين في الاطفال، انا ما نكذبش عليكم، انا نقول انا مثلا انا محامي مثلا او لا، انا بالنسبه لحقوق الاطفال نقدر يعني الموكل ديالي او نقدر ننصحو نقول له شوف اطفالك كيبقاو اطفالك، الحق ديالهم راه واخا ماشي تجيب حتى 100,000 محامي، حقوق الاطفال راه كيبقاو على الرقبه ديالك. بلا ما نحاولوا اننا نخدموا ثغرات قانونيه ونحاولوا كيفاش نخدموا ليه ونحاولوا كيفاش نتهربوا ليه بحكم اننا كنعرفوه انه لاباس عليه وعنده فلوس. المهم خوتي العزاز، ما بغيتش ندخل في هاد الحيتيات كامله، نتوما راه عارفين الصغيره والكبيره. كنتمناو ان قضيه تخرج وتنتهي عما قريب. هذا المسلسل اللي كان طوال
هو قرب يتسالى وما بقى قد ما فات. تشوفوا الحق ديال الاطفال يرفرف. يلا خوتي العزاز، هلاو في راسكم. السلام عليكم.